المليفه راه ديال كاشمير، يعني معروفة ديال بنسوده، يعني المليفه 500 درهم جلابه كما كتشوفوا الطرز وفي الصدر. ندوزو للعبار ديال الجلابه او 60 دولار، كاش ديالها راه مخزنيه او 60 دولار. يعني الطرز الرباطي مخدومة بالماكينه، درنا لها طريزات في الكبوزنا كاملين، يعني باقي متوفرين. يعني الفيكينه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، اخواني اخواتي، مرحبا بكم معنا اليوم في هذا الفيديو الجديد. الا كنتوا اول مرة كتشاهدوا القناة ما تنساوش تشتركوا معنا في القناة بالضغط على زر الاشتراك، زر الاسود اللي كاين اسفل الفيديو، وفعلوا زر الجرس باش تبقاو توصلوا دائما بالجديد ديال الموديلات جلابه والقفطان المغربي. اليوم ان شاء الله غنشارك معكم موديلات للبيع، جلالب ديال مليفه كاشمير، كاشمير deux faces، وكاين كاشمير simple، كاين موديلات بالبرشمان وكاينين بزواق المعلم. غادي نبداو على بركة الله. عندنا هذه جلابه هذه بالثوب ديال مليفه كاشمير، مخدومة بالبرشمان بالخماسي ومطروزه بالطرز الرباطي. الخدمة ديالها جات راقية ورائعة. هاد الموديلات اللي غندوزو يعني الثمن ديالهم كلهم دايرين 600 درهم البياسه، يعني 60,000 فرانك او 60 دولار. الجلابه المليفه راه ديال كاشمير، كاشمير ديال بنسوده، يعني الثوب ديالها راه كيكون رطب وطيح، ما غليتش وسخون ورطب وما كيتحببش. qualité مزيانه ديال هاد الثوب ديال المليفه كاشمير، يعني معروفة ديال بنسوده، يعني المليفه ال extra ولا المليفه اولا الكريب. لأن كنخدموا بالمليفه كاشمير ديال بنسوده وبالكريب ديال بنسوده وبالمليفه العادية حتى هي ديال بنسوده. كما كتشوفوا الخدمة ديالها جات راقية ورائعة. غادي ندوزو للعبار ديال الجلابه. عندنا في الكتاف، الكتاف عندنا 45 في الكتاف. عندنا في الطول ديالكم 58، وعندنا في الصدر 30، عندنا في les hanches الحوض 34، وعندنا في الطول ديال الجلابه عندنا مترو، طول مترو و28، يمكن تزيدي فيها. الثمن 600 درهم، الارسال داخل وخارج المغرب، يعني فين ما كنتي كتوصلك حتى للدار، سواء كنتي داخل المغرب او خارج المغرب، يعني راه كتوصلك حتى للدار. الجلابه هي هذه بالثوب ديال المليفه، المليفه كاشمير، كاشمير ديال بنسوده، يعني كيكون راقد ورائع. العبار الا كان العبار كيناسبك غتواصلي معنا في الواتساب، غتصيفط لنا الموديل وتصيفط لنا العنوان ديالك وغادي نصيفطو لك ان شاء الله، سواء كنت داخل المغرب او خارج المغرب. غندوزو الموديل واحد اخر. كاين عندنا هاد الجلابه حتى هي بالثوب ديال المليفه كاشمير deux faces، عنده جوج ديال الوجوه، مطروز بالطرز الرباطي، مخدوم بالماكينه. كما كتشوفوا الخدمة ديالها جات راقية ورائعة. عندها الطرزات في الكمام كما كتشوفوا الطرزه ديالها. هذه حتى هي الثمن ديالها 600 درهم، يعني كلهم اللي غندوزو دابا دايرين 600 درهم جلابه. كما كتشوفوا الطرزه ديالها، الثوب ديال كاشمير deux faces، حتى هو ديال بنسوده راه معروف الكاشمير. الثمن ديالها كدير 600 درهم، مطروزه بالطرز الرباطي، طريزات على الكمام وفي الصدر، الخدمة ديالها متقونه، ديري لها الضفره والفتيحات في الجناب. كتشوفوا اللوين ديالها جا راقي ورائع. ندوزو للعبار ديال الجلابه. عندنا في الكتاف، كتاف عندنا 41، عندنا في الطول ديالكم 58، وعندنا في الصدر، الصدر عندنا 32، في الحوض الدورة ديال les hanches عندنا 34، وعندنا في الطول، ديالها الطول الكلي مترو و35 في الطول ديالها. الثمن ديالها راه 600 درهم، 600 درهم، والارسال داخل وخارج المغرب، يعني فين ما كنتي كتوصلك حتى للدار. يعني الثمن راه ما كاين لا 700 لا 800 درهم، يعني 600 درهم هو الثمن ديالها. الثوب ديال كاشمير، يعني راه معروف الثمن ديال الثوب، الزواقه ديالو طرزه، يعني متقونه وراقيه. المحل عندنا راه كاين في سيدي بنور في دكاله. غندوزو موديل واحد اخر. كاين عندنا هادي حتى هي الثوب ديال مليفه كاشمير، مخدومة بالبرشمان بالليد، حتى هي الثمن ديالها راه 600 درهم. كلهم غادي ندوزوهم ب 600 درهم، مخدومة بالبرشمان بالليد والمليفه كاشمير، يعني ديال بن سوده، مليفه كاشمير، يعني راقية ورائعة. كما كتشوف الخدمة ديالها جات راقية. مخدومة بالبرشمان بالليد. غندوزو للعبار ديالها. عندنا في الكتاف، كتاف عندنا 44، عندنا في الطول ديال الكم 57، وعندنا في الصدر، عندنا 30، وفي les hanches في الحوض عندنا 33، وفي الطول عندنا مترو 31، يمكن تزيدي فيها او تنقصي منها. المحل عندنا راه كاين في سيدي بنور في دكاله. كما كتشوفوا الخدمة ديالها، الثمن ديالها راه 600 درهم، يعني 60 فرانك او 60 اورو او 60 دولار. الارسال راه داخل وخارج المغرب. دوزو الموديل واحد اخر. هادي هي بالمليفه deux faces، مليفه كاشمير، مخدومة بزواق المعلم ديال الماكينة، مخدومة بزواق المعلم ديال الماكينة. فصاله عندها مخزنيه بالفتيحات، cachemire deux faces، مخدوم بزواق المعلم بالماكينه. الصاله ديالها راه مخزنيه. الثمن ديالها حتى هي دايرة 600 درهم، يعني 60 فرانك، 60 اورو او 60 دولار. الارسال على داخل وخارج المغرب، يعني فين ما كنتي كتوصلك حتى للدار. كما كتشوفوا الخدمة ديالها، الخدمة ديالها راقية ورائعة. اللي عجبك هذا الموديل هذا غادي تسكرينيه، غتصيفطنا في الواتساب، غتعطينا العنوان ديالك، وحنا راه غنرسلوها لك سواء كنتي داخل المغرب او خارج المغرب. بالنسبة لهذه عندنا في العبار ديالها الصدر، عندنا 32، عندنا في les hanches الحوض 33، وفي الطول عندنا مترو و32. الثمن ديالها 600 درهم. ندوزو لهاد الموديل الاخر حتى هو، يعني كلهم مليفه كاشمير، هادو deux faces، مليفه cachemire deux faces، درنا ليها الطرز الرباطي. كما كتشوفوا الطريزه ديالها جات راقية، يعني الطرز الرباطي مخدومة بالماكينه. الثوب راه المليفه cachemire deux faces. كما كتشوفوا اللوينات ديالها. درنا لها طريزات في الكمام وفي الصدر. حتى مثلا اللي عجبتها شي جلابه من هادو وبغيتي تخدمي عليها، ما كانش العبار كيجي على قدك، تعطينا العبار ديالك وحنا غادي نصايبوا لك الثوب. يعني الثوب راه باقي متوفر عندنا، هاد اللوان اللي دوزنا كاملين يعني باقي متوفرين، ونديروا لك على القياس ديالك. والارسال كما قلنا راه داخل وخارج المغرب، فين ما كنتي كتوصلك حتى للدار. هادو كيبقاو كلهم راه الثمن ديالهم 600 درهم. الا كنتي باغا تخيطي راه كيبقى ثاني على حسب العبار، الثمن راه يمكن يتبدل من 600 درهم، يعني كيبقى على حسب القياس. الا كان عندك قياس زايد على هادو راه ضروري غادي يكون زايد شوية في الثمن. غنشدو العبار على هاد الجلابه هادي. عندنا في الكتاف، الكتاف عندنا 40، عندنا في الطول ديال الكم 58، عندنا في الصدر، الصدر عندنا 30، في les hanches الدورة ديال الحوض 32، عندنا في الطول، الطول ديال الجلابه عندنا مترو و33. الثمن ديالها 600 درهم. الارسال داخل وخارج المغرب، يعني فين ما كنتي كتوصلك حتى للدار. المحل عندنا راه كاين في سيدي بنور في دكاله. ارسال راه داخل وخارج المغرب، يعني فين ما كنتي كتوصلك حتى للدار. ثوب مليفه كاشمير deux faces مخدوم بالماكينه، الطرزه ديالو جات راقية، طرز رباطي ديال الماكينة، خدمة فيه متقونه، عين finition دريسات، والخدمة بالضفره. غندوزو الموديل واحد اخر. كاين عندنا هادي حتى هي بالثوب ديال المليفه كاشمير، حتى هي deux faces، درنا ليها الطرز رباطي، طرز رباطي ديال الماكينة، عندها طريزات في الكمام وفي الصدر. حتى هي الثمن ديالها راه 600 درهم. يعني الفيديو ديال اليوم كله الثمن ديالو 600 درهم. كما كتشوفوا مليفه كاشمير deux faces اللي خارج حاليا، درنا لها الطريزه هذه بالطرز الرباطي ديال الماكينة، الثمن ديالها راه 600 درهم. غندوزو للعبار ديال الجلابه، وغتشوفي العبار الا كان كيناسبك كتواصلي معنا في الواتساب. عندنا في الكتاف، الكتاف عندنا 40، عندنا في الطول ديال الكم 58، وعندنا في الصدر 32، وعندنا في les hanches 33، عندنا في الطول طول مترو و33، يمكن يتزاد او يتنقص. هاد الجلال اللي دوزنا كاملين، حتى اللي بغيتي تنقصي منهم مثلا كانوا عراض شوية بغيت تنقصي منهم، يمكن ديما الخياط غيحيد لها غير هاد القيطان هذا وغادي يدخل فيها بالماكينه ويرجع لها هاد القيطان ديالها، يعني ساهله في النقيس ديالها. كنتمنى ان شاء الله هذا الفيديو يكون نال الاعجاب ديالكم. ما تبخلوش علينا بالضغط على زر الاعجاب كتشجيع علينا باش نبقاو ان شاء الله دائما نشاركوا معكم الموديلات ديال الجلابه والقفطان المغربي. ما تنساوش تبارطاجيو الفيديو مع الاصدقاء ديالكم في مواقع التواصل الاجتماعي الفيسبوك والواتساب لكي تعم الفائدة على الجميع. شكرا لكم على التعاليق ديالكم اللي كتزيد كتحفزنا، شكرا على الدعوات ديالكم. كنتمنى ان شاء الله هذا الفيديو يكون نال الاعجاب ديالكم. شكرا لكم على المتابعة والى اللقاء في فيديو جديد ان شاء الله.